السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم طريقتنا صيد اي حمام بري او اي طائر بري. غادي نوريكم طريقة صيد، طريقة كيفاش نصيدوا الحمام البري. طريقة جد سهلة وفعالة ان شاء الله، لازمكم تجربوها. تبعوا معنا يا الخوت. عندنا صندوق، نحتاجو هذا العود كما راكم تشوفوا. هذا راني خادمه، خيط مركزي، عود لف. هذه تكون تطلع وتهود، تكونش ما لازمش تكون فيكس، لازم تكون تطلع وتهود كيما هاك. وعود من الصندوق والقفل. شوف معنا الخوت، نحطو هنا، دورو هذا الكروشي هنا، طريقة. هاي طريقة جد فعالة. شوفوا حمامة ولا اي طائر ولا اي حاجة، هنا نديوها. طريقة جد فعالة. هنا قسموا القمح، ولا زرع ولا تشيشة ولا اي حاجة، حطوا شوية من هيك. يكون صندوق كبير يكون احسن. علاه؟ الحاجة الاولى تجي عالية، غادي اي حمام ولا اي طير غادي ما يتخولحش منها. انما هنا غادي غير نوريكم، سيناكم صندوق باسكو ما عندناش سيادة كبيرة. شوفوا الفوت طريقة.